اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. رجعت وياكم الفيديو، واخيرا فيديو ترتيب الغرفة، وان شاء الله يكون هذا الفيديو يعني ترتيب نهائي، لو هو اكو شي ناقص يعني، بس راح تعرفونه يعني بالفيديو. فالمهم بنات، قبل لا نبلش بالفيديو ندخل تفاصيل الفيديو، تحطون لايك واشتراك، ما مشترك بالقناة يشترك، وانا احبكم كلش هواي، وشكرا لكم على كلامكم الحلو، وربي يوفقكم ويسعدكم. وخلونا نبلش بالفيديو بنات. اول شي خذت يعني مقتطفات بسيطة، ما راح ادخلكم كلش تفاصيل الفيديو شلون نصبغ. فهنا انا زهراء خلطت الصبغ وصبغت الغرفة وكملت ونشفت. ثاني يوم شفتوا رتبت هاي الوردة، رتبتها وخليتها بهاي بازة لحد ما اجيبن يعني بازة. فالمهم هي ما مبينة بنات. فالمهم وسويت هاي الشجرة الخضراء شفتوها، جبت لها يعني هيك، اني نشرتها على الانستغرام وسويتها، بس جبت لها سطل وهاي السلة اللي عندي قلت لكم راح نشوف بيها شو نسوي، فسويتها. وعندي حجر هذا يعني حجر مال زينة، مال يصير للزرع وهاي السوالف، يعني تعرفون الديكور. فهمين سويتها، يعني صار الشجرة كلش حلوة وبسيطة. يعني أنا هيك أريد يعني شجرة هيك يعني ناعمة، ما تكون يعني تاخذ مساحة من الغرفة. فالمهم راح أرتب هنا همين الميز يعني مالت المراية، ما خليت أشياء هواي بنات، بس خليت يعني هيك شوي، يعني حبيت يكون يعني مطابق أسود وأبيض، لأن هي أكثر شي بالغرفة اللي ترتيب الموجود أسود وأبيض. فالمهم خليت عليها كم شغلة، فهيك يعني ما خليت مكياج وهاي يعني مود تكون بسيطة. فالمهم بنات راح أشيل هاي الفرشة بعد وداعا لها، وهاي البردة هم ننزلها، وهنا الصبغ كمل ونشف، وهاي اللوحات اللي بالحائط. فأكو لوحة بنات تشوفوا إني ما معلقتها، بس أنا علقتها يعني بعد ما خلصنا هذا الترتيب وها. فالمهم بنات علقت هاي البردة البيضة اللي تذكرون اللي اشتريتها بالمشتريات، وهاي التلبيس همينة أسود وأبيض، فكلش حلوة. وشوي هنا أنا راح أريد أشوف يعني شنو الترتيب اللي أريد. أنا خليت هذا اللحاف، بعدين شلت، لا قلت أنا أريد الأسود والأبيض، لأن أكثر شي بالغرفة هو اللي موجود، يعني أنا أريد أن الترتيب يكون أسود وأبيض، فهمتوا علي؟ فهذا شلته. فهنا أنا بنات أجل لكم الله الأحذية الزايدة وصارت هوسة، ليش يعني هو ماكو مكان ثاني، أنا سويت خليتهم بكرتون، وواحد مني يريد يعني يطلع، وهاي هو سوى حشي النهار كله طالع، أشوف السنة حسنة قد دخلنا ضمانها، نخليش كم قطعة اللي نحتاجها إذا طلعت تكون شوي واحد يطلع سريع وما يلحق، فخليتها إيش كم قطعة، وهذول ضميتهم. فالمهم أني كملت الجرباية ورتبتها، وها شوفون بنات هذاك الميز اللي من الجرباية مخلين بيه آخر شي، آخر خانة موجودة هاي جو المجرات، لو جو المجرات مخلين بيها. فالمهم بنات هنا انقطع الصوت، جاي اقول لكم هذا الكنتور مالتنا الجديد بنات، وهذا الحايط هاي الصفحة شوفوا غلفتها بهذا الفوم اللي اشتريتهم وياكم، والمرايات اللي اشتريتهم همينة. شوفوا انا اقول لكم بنات عندنا شي نشاز هذا يعني الكيبل، يلا عادي يجي الصيف راح نشيله اول تالي، يعني واحد لازم يدفه. وهاي اللوحة بنات الواقعة همينة، فهم شكلناها وسطية، وهاي وهاي وهاي، بس ما اعرف هذا اللون شنو يصير وياه، الرصاصي ما يصير. هو انا اتمنى هسه لو صيف اخليه على الابيض، وكنت اتمنى اشتري فرشة بيضة او off white، ما صارت يعني شلون البردة هيك لونها off white هاي، بس بالتصوير طالع اللون فحطت. المهم هاي بس ما يصير لان هو شتي مو صيف، هاي باردة القاع. شفت هذا المكان فارغ فخليت بيه هاي الشجرة الخضراء، فشوفوها حلوة، قلت ما يصير يعني هاي هنا ورد، وهذا المكان فارغ كله يبقى، خليت هاي هيك هنا، نشوف إذا يعني مكانها حلو مناسب نخليها، وإذا هاي نرجعها بهذا المكان. هيك بنات هاي، بس شي أكيد هي هاي مال الصيف يعني مو مال شتا، بس أكو يعني هواية ناس يعني. عادي يعني حتى لو شوي الجو بارد عادي خلونها. أنا هسه لو بيدي أخليها. ها شوفوا هذيك الوردية وهاي الرصاصية وهاي لونها ما أعرف يلا. المهم بنات لو هاي شي أكيد هاي حلوة. ليش؟ لأن شلون الألوان يعني البياضات، مثلا تخلون فرشة بيضة أو أشياء كديكور أبيض ومكان واسع أبيض، فهاي راح تطلع حلوة. يعني عكس ذيك الصغيرة هم حلوة، بس أنا ما أريدها كبيرة كلش هيك، يعني نريدها وسطية كلش كافي. يعني ما نريد يعني إذا خلينا ألوان المساحة هاي الأبيض وهي صغيرة فراح تنسد، راح تصير صغيرة، فنريد شي بس وسطي همينة، يعني يعطي ديكور وشوي دفء ويعطي مساحة، يعني يبقى مساحة البياض يعني واسعة ما تصغر. فراح أخليكم هاي الرابعة الثالثة. هاي بنات الرصاصية، الصراحة هاي الرصاصية شوفوا لونها ما حبيتها ويا هذا الديكور، لأن أني جايبتها ويا التلبيسة الرصاصية، ما جايبتها ويا اللون الأسود، فما تحسونها انطت مساحة حلوة. وهي يعني هذا تعطي مساحة حلوة، لأن الرصاصي ويا الأسود والأبيض وال off white يصير كلش حلو، وعادي يعني ما تحسونها أثر، بقى لون تحسون المساحة بقت كبيرة يعني. شوفوا بنات غلسوا على هاي الهوسة، بعدنا يعني نريد نرتب. فالمهم راح نخلي الرابعة أنا ما أريد أخليها هسه، أريد أخليها ويا التلبيسة اللي بلونها، فهمتوا علي؟ وأنا أعتقد راح أخلي هاي الألوان. هاي بنات هاي كبيرة كلش يعني حلوة، بس ما أدري بنات، أنا ما أريد هيك ألوان صراحة. صدقوني اشتريتها بعد، أريد لون أبيض، ما أريد هاي النقشات كلها، أريدها سادة سادة. أنا لو أحب النقشات كان اشتريت هاي، كان اشتريت هاي الفرشة، كان اشتريت هاي منقشة، بس ما أريد صراحة. واعتقد بنات هسه اذا وحدة شافت الفيديو قالت هسه يعني زمن بد مرة صبغ الكنتور ابيض. بنات ان شاء الله راح نصبغ الكنتور الابيض، الكنتور الابيض نصبغه شنو؟ ان شاء الله راح نصبغ لون ابيض، بس يعني اكيد هسه شوي ننتظر عنينا يعني لحد ما نلقى صبغ زين و يعني مال خاص بالكنتور ونجيبه. فان شاء الله شي اكيد يعني ما احب اصلا انا اللون الجوزي، ولا زهراء اصلا تريد لون جوزي، فلازم يعني نصبغه ابيض، وان شاء الله راح نصبغه ابيض حتى تكمل الغرفة كلها ابيضة. وحتى هذا البنات اللي التدفئة وال heater، حتى انا ناوية اصبغ لنا ابيض، بس انتظروا عليه. تقولون ما يصير، لا يصير، لان هو تحسون مسوي نشاز بالغرفة ما اعرف. بنات هاي تذكرونها اول مشتريات مالت الغرفة اللي اشتريتها، هاي ما اعرف هي مو نشرة هيك بنات، ما اعرف، بس اذا تذكرون عليها تطلع اجواء كلش حلوة بنات باب الغرفة، يعني تغير يعني كلش حلو تسوي الغرفة. فالمهم اللي وصل لهنا نايس يحط له like واشتراك. بنات شوفوا هذا الريموت مالتها مال التحكم، انا اشتريتها ومشاركتكم الفيديو مالتها، شوفوها هيك يعني مو قلوب، اكو بيه هنا قلوبات تحطون على الكهرباء وهم يشتغلون. واكو بيهن مثلها ب25، لا شايفينها بالبيجات هواي ينشرونها، بس هذيك نجوم. هاي تطو ما اعرف شنو، هيك موجات حلوة بيها، يعني اكثر من لون تتحكمون بيه، وحلوة يعني حلوة بنات. هي هاي الالوان انا حسيتها والغرفة احلى، يعني هادئة، وهاي يعني هاي تحسينها هوسة يعني ما اعرف. فالمهم اللي وصل هنا لا ينسى يحط like، وان شاء الله من نصبغ الكنتور راح اشارككم الفيديو، واذا سويت تغييرات بسيطة بالغرفة يعني كترتيب يعني ديكور، اكيد نغير مثلا الفرشة لونها، الفرشة مالت الأرضية، الفرشة مالت الچرباية، بس كده راح بنات أشارككم. كان يعني ترتيب كلش بسيط، وبس أتمنى الفيديو يعجبكم ويكون الفيديو تحفيزي لكم، وأنا أحبكم كلش هواي، وأشوفكم فيديو جديد إن شاء الله. فيديو جديد راح نصبغ الكنتور. أنا صابغة هاي، شوفوهن هاي اليدات مالتن صبغتهن سود، لأن هذا أسود ومالت الملابس أسود وهذا أسود، حتى يكون إن شاء الله راح نصبغ هذا أبيض، هذا الدمر نصبغ الحائط. وبس بنات، وهذا كان بنات لو عندنا يعني مكان، ومثل ما تشوفون بنات هاي الملابس الشتائية لو عندنا مكان كان شلناهم، بس ما عندنا يعني مكان، وهو تعرفون الشتا يعني، واحنا الشتا بالعراق مالتنا كله يلا اسبوعين. فالمهم.